الصحفي لطرح أسئلته. أرجو من رأيكم الفني من المنظر الاقتصادي. صحة مرحبا بكم. دونك أول حاجة لازم نقول الحمد لله لأنه دكتور كنا جايين عاطلين العزم باش نلعبوا مع الشهادة كنا في أشد الحاجة للي صار. نعم حتى نقول المراد اللي كان فما شوية عب وإرهاق اللي كان على بعض اللاعبين. تعرف اللي هذا ثلاث ماتش في الأسبوع مع كان كنا صعب شوية ولكن الحمد لله. حال الفريق حسن الجديد قدم مباراة محترمة بالأخير ما كان معنا باش نرفع الماتش تاعنا الحمد لله نشكر اللاعبين على المجهود اللي قدموه. شكرا كثير. نمر بأسئلة السلام عليكم ورحمة الله. هنيئا لكم موقع اسم محمود المقدم. أن لكم الفوز زعم أنه لأول فوز تحقق معنا في البركان بالبطولة الوطنية. لاحظنا بأن فريقنا في البركان يقريبوك وتقزمه بزاف ديال المحاولات ولكن كتضيع ببشاعة وهذا الشيء شفنا ماشي قبل المباراة شفنا حتى في المباراة السابقة. أين يكون الخلل؟ شوف أنا جاوبت عليه السؤال هذا في مع زملائك وكان دو فولي لو برومي فولي لما تتخلق المصر الكبيرة تكون ما تخلقش احنا نخلقوا الازوكازيون المصر اللاعبين تاعنا ما تعملهاش ولكن انا ممكن ريسيت ممكن فما ضغط ممكن فما شوية تسرع حاجات هذي تخدم في التمارين واحنا مالوريزمون معناش وقت معناش نخدمو في التمارين مثلا اذا باش نصلح المباراة الجاية غدوة ديبلاسمون لكازا ديفراساج وبعد غدوة لابومبي دونك ما عنديش الوقت باش ان شاء الله معناها مع ناخذ وقت الوقت وقت الراحة ونخدموا قدام تاج مع اللاعبين وان شاء الله تصلح. مي ديما نقول اهم حاجة انك تاخذ في الزيتازون لأنه مع فرق تكون متكتلة دفاعيا وما فماش ليزيسباس احنا اللي نخدموهم ليزيسباس وقدامهم مالوريزمون التوفيق ما كانش موجود ولكن اليوم ربحنا 2-0 مش راديو ميديا اف ام. سؤالي للمدير التونسي ربما انك جاوز كثير الانديه كيفاش بانت لك البطوله الوطنيه شفت اليوم انه المستوى ديال ناطس بركان مقارنه مع المباراه الاخيره ديال الجيش الملكي لا مجال للمقارنه كيبان لي انه اليوم مقابلتكم كنتوا ما بينتوش داكشي اللي عندكم انا عندي فقط ملاحظه لان الزامي ربما سول سؤال وما احترمتيش حنا لا كان سؤال كان سؤال السيموعين كان سؤال وهذاك حنا ما احترمتش وما سولوش. شكرا شكرا استاذ شكرا هو استنتج انه هو حكى عمل ملخص ما
قال له فريق عنده فريقين وقال معايا ما فهمش إضافة. شو قلت صاحبي ما جاوب صاحبي كان شوفوا الناس ساكتين صاحبي كان شوفوا الناس ساكتين هذا هو المشكل ديالنا حنا في السوسه صاحبي كندوزو